على بركة الله. اللي بغى ينتقل معنا من النظري للتطبيقي مرحبا به. غادي نبداو بداك الشيء اللي كان مارس هاد الساعة، وانا بدوري بغيت نوع ندير شي حوايج اخرين. هاد الساعة كان ديال السبرديلات les godasses. اللي بغى يدخل معنا مرحبا به. راه ندير واحد ال groupe في الواتساب، راه الاخوان بداو كيلتحقوا بينا. ما عليك الا تواصل معنا على 0668 11 63 30. حنا ما عندنا ما نبيعو لك، كنشاركوا معاك المعلومه. كنتي اول مرة غادي تطلق Ads، ما كتعرفش كيفاش، غنصيفط لك الفيديوهات الطريقة اللي كنخدموا بها. والانسان تيبدا يتطور شوية بشويه، تيبدا يبحث. ومعنا الاخوان اخرين حتى هما، اي واحد تيعرف شي حاجة ما غاديش يبخل بها على خوتو. انا نقدر نضمن لكم من بعد الله سبحانه وتعالى، الضمن هو الله. يعني انا فاش نقول لك هاد produit هذا شري، هاد الساعة دي شريها، هذيك على ضمانتي. ما تبعتش ليك انا غادي نفكك منها، بشرط فيما تقدى شي colis صيفط ليا يعني ال facture باش تقديتيها، باش نواكب معاك، باش نعرف بلي السلعة اللي كتجيبها عند الناس يعني اللي كنصيفطك عندهم. وانت عاوتاني راه لك كل اختيار، لقيتي يعني الثمن قل من هذاك باش كيبيع لك السيد اللي كنبيع لك اللي كنعرفوا حنايا شغل كهذاك، لقيتي ما احسن شغل كهذاك. قلت لك مثلا شي حاجة عندك حنا نتعاونوا على نحيدوا الا بقات لك. علاش انا قلت لكم الهضرة هادي؟ مثلا دابا انا خدام في les godasses وفي السبرديلات، انت عندك نفس ال produit في واحد المدينة، واحد السيد طلب لي هذيك ال produit، ممكن ندوزو لك تبيعو ليه. اولا مثلا انت عندك شي نمره انا ما عنديش، كنصيفط لك اللي كيبغيها. مثلا حصل فيك شي نمره، حيت بعض المرات دابا شنو كيطرا حنايا، كل موديل وبعض المرات شي رقم تنعكلو فيه، انا غادي نتعاونوا عليه. مثلا بغيتي دير الحوايج، كاينين الناس اللي كيبيعوا يشريو في الحوايج، غادي ينصحوك غادي دير هادي ما ديرهاش، الطريقة باش تحدد الثمن. عندك شي مشكل مع شي شركة ديال livraison، حنا الحمد لله هاد المدة اللي دوزناها مع هاد الشركات هادو يعني عارفين بعض المشاكل والتحديات اللي عندها. ممكن نبدا نديرو داك الشراء المشترك. بعض المرات شي جمال تيقول لك اودي خصك تقدى مثلا 50 حبه باش نحسب لك واحد الثمن. حنا شنو غادي نديرو؟ الا كنا مثلا جوج الناس ولا ثلاثة كنشتغلوا على نفس ال produit، كناخذوا ديك ال produit، كيجيب واحد كيتكلف به واحد فينا، كيتحط عنده وكنعاود نصيفطوه للاخرين. ديك الساعة ملي كتوصلك السلعة ديالك تتقلب تتشوف داكشي واش هو هذاك، عاد كتخلص. اذا الا كان شي واحد يعني كيسمع هذا الفيديو هذا، شنو خصو يدير؟ غيكون عندك بعدا اولا ال sillage، راه ضروري، حيت هي باش كتخلص Ads كطلع لك قضية رخيصة. تكون عندك واحد ال page فيسبوك. وبالنسبة للشركات ديال livraison، كنتي كتعرف انت شي شركة يعني عندها شي dépôt حداكم، ولا كتعرف شي حد حداكم تما تيعرف شي شركة ولا شي حد بحال هكا، ما كنتيش كتعرف راه الشركات راه معروفة اللي خدامه هاد الساعة واللي عندها المصداقية واللي عندها السرعة. هادشي اللي كاين. يكون عندك واحد راس المال ابتداء من ديك 1500 درهم 2000 غادي تنطلق، وانت بحال الناس تبقى تعلم شوية بشوية توصل. الاخوان باش ما نطولش عليكم، نشوفكم على موضوع جديد، فيديو جديد. تهلاو لي فراسكم، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. نشوفكم موضوع جديد، فيديو جديد. تهلاو لي فراسكم.